نحن معكم يا شعب تركيا، بدكم تسليح نحن هلا بنبعث لكم سلاح وجاهزين، واللي اقتحم الزبداني بيحسن يقتحم تركيا، لانه كانت الزبداني اقوى من تركيا وهلا تركيا ضعيفة، هلا بيحسن يقتحمها بشار الاسد، وبدكم نحن معكم للموت، نبعث لكم سلاح هلا قد ما بدكم.